أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. ويل للمطففين. ويل للمطففين. و- ويل للمطففين. مطففين. مطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. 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 وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. فإذا قالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. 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 ليوم عظيم. ليوم عظيم. ليوم عظيم. ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم يكون الناس لرب العالمين. لرب العالمين. لرب العالمين. عالمين إيه؟ عالمين عالمين. عالمين. يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم يقوم الناس لرب العالمين. لرب العالمين. لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. ويل
يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين الذين يكذبون بيوم الدين بيوم الدين بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب به إلا كل معتدي دين أثيم وما يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إلا كل معتد أثيم إلا كل معتد أثيم كل معتد أثيم كل معتد أثيم وما يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب به إلا كل معتد أثيم معتد أثيم معتد أثيم अब दोबारा शुरू से पढ़ लेते हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون فإذا قالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم
كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا कहाँ तक पढ़ा था कुल्लु मुअतदिन असीम तक जी وما يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب به إلا كل معتد मत أثيم करे मद به إلا وما يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب به إلا كل معتد أثيم